الله يا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له اشفع لنا اشفع لنا واغفر أشهد أن لا اشفع لنا يا ابو رشيد اشفع لنا يا رسول الله السلام عليكم رسول الله. السلام عليكم يا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله الصادق الوعد زاهر هنا فاضي ما في شيء. السلام عليكم. كده بيتها موبايل بس. عجيب. أفضل تمر هنا في البلد لسه تصوير هذا الكلام. يا إخوان تلموا التماثيل ذكرت. قدم ذكرت. السلام عليك يا رسول الله. والصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. السلام عليك يا سيد المرسلين. ما صبرت يا حجي نماز يلا يا شيخ. حجي السلام